السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة مربعة ربيعية صيفية جميلة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي لسه أول مرة يتابعوني يضغطوا سبسكرايب، وكلنا كمان ندوس على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. هستخدم معاكم خيط صوف، لكن انتوا تقدروا تستخدموا الخيوط القطنية بما إننا فترة الربيع وفترة الصيف خلاص داخلة علينا. كل سنة وانتوا طيبين. وتقدروا بردك تستخدموها في الشتاء بالخيوط الشتوية، يعني الخيوط الصوف. هستخدم خيوط متوسطة السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نقدر نعمل أكتر من حاجة من وحدتنا النهاردة. نقدر نعمل منها شال مستطيل أو مثلث، تقدري تعملي منها بلوزة، تقدري تعملي منها مفرش، تقدري تكوني منها يعني شال مستطيل هيكون في منتهى الجمال والروعة، ونقدر ندخلها في اكتر من عمل زي ما قلت معاكم قبل كده. ده بالاضافه لان الوحده النهارده بتسمح لنا باستخدام اكتر من لون، وكمان باستخدام بقايا الخيوط. طيب ازاي بنستخدم بقايا الخيوط؟ لان عندنا الجزئيه الاولانيه، السطر الاول والتاني من الوحده، هي الوحده كلها 4 سطور، لكن اول سطرين احنا بنشكل فيهم بالالوان المختلفه. يعني السطر اللي باللون الاصفر اللي انا شغلته كان 12 غرزه حشو، يعني ولا حاجه خالص من كميه الخيط. والسطر التاني كان مجموعه من السلاسل، بردك مش هياخد مننا كمية كبيرة من الخيط. يعني من بقايا الخيوط تقدري تكوني الوحدة او الوحدات اللي هتكوني منها اكتر من عمل، زي ما قلنا شال مستطيل، شال مثلث، تعملي منه مفرش للسفرة، تعملي منه ستارة، تعملي منه بلوزة، تعملي منه حاجات كتير جدا. يعني ايا كان يخطر على بالك تجمعي مربعات وتعملي منه الوحدة النهاردة. كارديجان، وان شاء الله هعمله معاكم في دخول الصيف باذن الله من نفس الوحدة، وان شاء الله ينول اعجابكم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم في البداية، ما عدا طبعا السطرين اللي في الاخر اللي هو اخر سطر منهم بنشبك فيه. السطرين دول بيكونوا كلهم بلون واحد، يعني هي دي الحاجة الوحيدة اللي انت مش هتستخدمي بقايا الخيوط فيها، هي السطرين اللي في الاخر، عشان تكون كل القطع معاكي بلون واحد. بس اللون الواحد دوت هيكون مجرد بس قاعدة الجزء اللي انت هتشبكيه. السطرين اللي في الاخر بس هيكونوا كلهم لكل المربعات لون واحد، ما عدا الوردة الداخلية. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة، هلف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هبتدي ارتفع 7 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7. هسيب الستة اللي في الاخر واروح لاول واحدة اشتغلتها. هدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب واسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة في نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة، وهنزل داخل الدائرة السحرية. هشتغل عفوا داخل دائرة السلاسل هشتغل 12 غرزة حشو. طيب ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي في منتصف الدائرة، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج من الاتنين. يبقى كده 1 2 3 4 5 6. معايا خيط البداية في ظهر السلاسل 7 8 9 10 11. في رقم 12 هبتدي اغير اللون. معايا حلقة، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. لو انا بكمل الوردة او الزهرة بنفس اللون بلف الخيط واخرج من الحلقتين بنفس اللون. لو مش هكمل بنفس اللون بسيب بقى اللون اللي مش هستخدمه، وببتدي اجيب اللون الجديد. بلف حلقة على الهواء، بقفله بردك عقدة بداية، وابتدي اسحب الحلقة من الحلقتين اللي عندي على الابرة. بشد كل خيوطي بالشكل ده كلها في الخلف. طيب هبتدي بقى اول غرزة اشتغلتها فين يا بنات؟ اهي حرف الفي ليها اهو، نأكد بس هي ايوه دي. هدخل وهاخد معايا اطراف الخيوط كلها على الابرة، اسحب الخيط واخرج منهم، ومن الحلقة الموجودة عندنا على الابرة بالشكل دوت. احنا خلصنا الغرزة الاخيرة، وفي نفس الوقت كمان اضفنا اللون الجديد بطريقة مريحة اكتر. هرتفع في نفس المكان اللي انا فيه 15 غرزة سلسلة. 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هروح للغرزة اللي بعدها، يعني انا اشتغلت هنا هروح للغرزة اللي بعدها، بدخل فيها تحت حرف الفي وبخلي معايا كل اطراف الخيوط اللي بخفيها معايا، واسحب الخيط واخرج من تحتهم كلهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. هرجع تاني اكرر 15 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، واروح للغرزة اللي بعدها واكرر ادخل واسحب غرزة منزلقة، اسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، وبفضل اكرر دوت 15 سلسلة منزلقة 15 سلسلة منزلقة لغاية ما لسه الدوران كله بيكون معايا في النهاية 12 جزء من السلاسل دي. هكمل بقية الراوند وارجع لكم نكمل السطرين اللي في الاخر مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما قفلت اخر وحدة سلاسل بمنزلقة. هلف الخيط على الابرة واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة وبسيب 10 سنتي وبشد الخيط بالشكل ده، وببتدي اقصه بابرة التنظيف، ببتدي انضف الوحدة وبكمل باللون الابيض. يعني زي ما احنا بصوا زي ما قلت لكم تكوين الوردة الاساسية اساسا ما بتاخدش مننا غير اللونين اللي هما بيكونوا داخل الوردة، جزء بسيط من هنا وجزء بسيط من هنا، وببتدي بقى ايه اكون اللون الابيض اللي هو بيختم معايا قاعدة. لو هتعملي مفرش بتكون قاعدة المفرش كلها ابيض، لو هتعملي بلوزة او كارديجان او ستارة او اي حاجة طبعا بتشغليها بتكون القاعدة عندك كلها باللون الابيض او باللون الاسود او باي لون انت حابة تحدديه. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء، وباجي من عند اي بتلة من الوردة بعد 1 2 3 4 5 6 7، وفي رقم 8 ببتدي ادخل اللي هي عندي في المنتصف، اما ان انا انزل من تحت السلاسل او ادخل في السلسلة اللي في المنتصف مباشرة. هقفل عقدة بداية وهسحب اللون الجديد في الفراغ، هو بشتغل سلسلة وبعمل غرزة حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 سلسلة 6 7، وفي نفس الفراغ هو هنزل تاني واعمل غرزة حشو بالشكل دوت. عملت جزء ايه اعمل فيه زاوية في السطر التاني. طيب بعد كده 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وبروح للبتلة اللي بعدها في المنتصف، اما ان انا اعد 1 2 3 4 5 6 7 وفي رقم 8 بدخل، او من تحت السلاسل مباشرة بشغل غرزة حشو. بس طبعا الافضل عشان تكون الوحدة مظبوطة بعد 1 2 3 4 5 6 7 في رقم 8 بدخل واعمل غرزة حشو ما بين الزاوية والمكان. خدنا 5 سلسلة كمان مرة 5 سلسلة 1 2 3 4 5، واروح للورقة اللي بعدها 1 2 3 4 5 6 7، وفي رقم 8 بندخل نعمل حشو كده. انا عملت ورقتين فوقيهم حشو واحدة بس صح. اللي جاية قبليها 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وهروح في المنتصف هنا الغرزة بردك في المنتصف 1 2 3 4 5 6 7، الغرزة اللي في المنتصف بعمل فوقيها حشو 7 سلسلة. من 5 ل7 سلسلة يا بنات ممكن ناخد 1 2 3 4 5 6 7، وفي نفس الفراغ هو هعمل حشو تاني، او ان انا بنزل من تحت الفراغ بالشكل ده وبعمل حشو الاتنين على فكرة زي ما احنا ايه شايفين كده. هرجع تاني اكون 5 سلسلة 1 2 3 4 5، بردك ال5 سلسلة دول ممكن نخليهم 7 بس هيكونوا 7 ما بين كل الوحدات. ممكن من تحت هنزل اعمل حشو 1 2 3 4 5 6 7، السلاسل اللي بعدها رقم 2 بعمل من فوق كده حشو. بعد كده 5 سلسلة 1 2 3 4 5، ارجع هنا اعمل حشو 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7، وتاني انزل في نفس الفراغ واعمل حشو، واكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. بالشكل ده هنبص نلاقي ان احنا تكون معانا
كده زاوية 2 3. بعد طبعا ما نشتغل هنكون الرقم 4 ونرجع سلاسل لغاية ما نوصل للمكان ده. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند. فوق اول غرزة حشو اشتغلناها هروح واقفل بغرزة منزلقة. طيب المفروض ان انا هنا ابتدي اشتغل في زاوية، يعني انا هنا اول حاجة تقابلني هي زاوية، بمشي على السلاسل لغاية السلسلة اللي في المنتصف. احنا عندنا السلاسل عددها 7، يعني هشوف السلسلة هعد 1، سلسلتي اللي في المنتصف هتكون رقم 4 2 عفوا 3 رقم 4. دي المكان اللي هو في المنتصف المفروض ان انا هشتغل منه. طيب هشتغل ايه في المنتصف؟ هشتغل زاوية فيها غرزتين كلاستر، وما بين كل غرزة يعني ما بين كل غرزة والغرزة التانية 5 سلسلة. هرتفع 1 2 3، وغرزة الكلاستر هتكون مكونة من 3 عمود بلفة. هعتبر ال3 سلاسل دول اول واحد منهم. هلف الخيط، هدخل فراغي هو هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقى الحلقة الأخيرة هخليها معايا على الإبرة بالإضافة للحلقة الأساسية. برجع تاني ألف الخيط، أدخل نفس الفراغ، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، وأخلي الحلقة الأخيرة كده بقى معايا 3. ألف الخيط وأخرج منهم كلهم وأقفلهم بسلسلة من فوق. بعد كده أرجع أخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وفي نفس الفراغ تاني هكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود. هنا المرة دي هيكون العدد معايا 4 حلقات. ليه؟ لأن الغرزة الأولى كانت بداية السطر، فبيكون معايا الحلقة الأساسية هي حلقة العمود الأول. أما لما بنيجي نشتغل طبعا الغرزة التانية بيكون أساسا عندي حلقة أساسية وبشتغل ال3 عمود مع بعض. هلف الخيط، هدخل فراغي هو أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأساسية، تاني عمود، تالت عمود بشتغله لغاية نصه، واخلي الحلقة الأساسية على الإبرة. شفتوا بقى كده بقى معايا 4 حلقات، 1 2 3 اللي هم بتوع ال3 أعمدة، والحلقة رقم 4 هي الحلقة الأساسية اللي عندي على الإبرة. هلف الخيط واخرج منهم كلهم واقفل بسلسلة. بعد كده هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، واروح للسلاسل اللي في المنطقة اللي هم طبعا بعد مني على طول، اللي تحت في السلسلة اللي في المنتصف او من تحت السلاسل كده على طول بشتغل غرزة كلاستر واحدة. 1 2 3. معي 4 حلقات، الف الخيط واخرج منهم واقفلهم بسلسلة، واخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. بكرر دوت على السلاسل اللي جاية برضك عفوا. بشتغل غرزة كلاستر واحدة مكونة من 3 عمود، بسيب الحلقة الأخيرة على الإبرة. 2 3. نقفل بسلسلة وناخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هروح للفراغ الأخير واشتغل غرزة كلاستر كمان، 1 2 3، ونقفلها وبقفلها بسلسلة من فوق، و5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني الزاوية هبتدي اشتغل فيها زي ما اشتغلت في اول زاوية بالظبط، غرزة كلاستر، 5 سلسلة، غرزة كلاستر. طيب تعالوا نبتدي نشبك الوحدات مع بعضهم ونشوف هنشبك ازاي. نبتدي نشبك من الزاوية دي، يبقى هشتغل فيها اول غرزة كلاستر، 1 2 3، ونقفلها بسلسلة كمان من فوق. كنت باخد بعدها 5 سلسلة. لو انا بشتغل بدون تشبيك هشتغل 5 سلسلة كاملين، لكن لو هشتغل تشبيك يبقى هشتغل 1 2 من ال5، وهجيب الوحدة التانية بالشكل ده من عند الزاوية، الظهرين قدام بعض، الوشين وش من هنا ووش من هنا. برفع الخيط من فوق من السلاسل، من عند السلاسل زي ما احنا شايفين بالشكل ده، هنزل من الداخل كده، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منه. طيب هنا في الخلف هنا احنا مشتغلين المربع كله لغايه الاخر. هنا انا فاضل لي ايه يا بنات؟ هنا اعتبر غرزه الحشو اللي سحبتها هي السلسله رقم 3، هكمل بعدها كمان سلسلتين، 1 2، واكمل بقى الزاويه بتاعتي هنا اللي هي فيها المفروض نشتغل كمان غرزه كلاستر، 1 2 3. نقفل غرزة الكلاستر ونقفلها من فوق بسلسلة.
طيب كنت باخد مسافة ما بين الزاوية والمكان اللي اروح اشتغل فيه 5 سلسلة بردك. طالما بشبك، بصوا احنا كده شبكنا الزاوية، لكن لسه بقى المفروض بنشبك الجانب كله. طالما بشبك هاخد سلسلتين بس، 1 2. السلاسل ال5 اللي هما بيقابلوني بعد الزاوية اهم في المنتصف بردك، هنزل واسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. ارجع اكمل سلسلتين، 1 2، واول فراغ يقابلني هنا هشتغل فوقيه غرزة كلاستر. نقفلها ونكرر. عشان اروح من هنا لهنا باخد 5 سلسلة، هاخد سلسلتين، 1 2. هشبك في الخلف الاول في المكان اللي المفروض اروح اشتغل فيه هنا. هنزل من تحت السلاسل 5، اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، وارجع اخد سلسلتين، 1 2، واكمل بقى في الفراغ اللي انا هشتغل فيه غرزة كلاستر. نقفلها وبكرر. هروح اشتغل في الفراغ ده، هاخد 5 سلسلة لكن باخد منهم بس 2 طالما بشبك، 1 2. هشوف الفراغ اللي في الخلف اهو عندي، هبتدي اشبك بغرزة حشو سلسلتين، 1 2، واروح اشتغل غرزة كلاستر على ال5 سلاسل دول، 1 2 3، ونقفل غرزة الكلاستر. طيب المفروض اروح اشتغل فين؟ هشتغل في الزاوية اللي هي دي. قبل ما اروح باخد 5 سلاسل، 2 بس منهم دلوقتي، واروح للسلاسل الاخيرة هنا اعمل غرزة حشو وابتدي سلسلتين، 1 2، واروح اشتغل اول غرزة كلاستر في الزاوية، 1 2 3. نقفل الغرزة سلسلة وباخد 5 سلاسل، المفروض هاخد منهم 1 2، واروح بقى للزاوية اللي التانية، بنزل من تحت السلاسل ال5 هنا اعمل غرزة الحشو واخد سلسلتين، 1 2، وارجع تاني للزاوية اللي كنت بكملها في المربع ده، بعمل بقية الزاوية يعني غرزة الكلاستر التانية، 1 2 3، وبقفلها بسلسلة. وارجع بقى المرة دي انا ما عنديش حاجة اشبك فيها يا بنات. بصوا خلاص احنا كده شبكنا الوحدتين في بعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا طريقة التشبيك بتكون مش باينة خالص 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 زي ما احنا شايفين اهي. بصوا الابرة بس عامله لنا دوشة. طريقة تشبيك مميزة جدا وجميلة، ومش بيبان معانا بس ايه غير ان الوحدات كلها تحسيها شكل واحد. بكمل بقى بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها مع بعض، ان انا ببتدي اشتغل 5 سلسلة كلاستر في السلاسل، 5 سلسلة كلاستر، 5 سلسلة كلاستر، 5 سلسلة زاوية فيها كلاستر، 5 سلسلة كلاستر في نفس الفراغ، وارجع 5 سلسلة كلاستر، 5 كلاستر، 5 كلاستر، 5 سلسلة، وبروح اقفل في ثالث سلسلة ارتفاع او بقفل فوق الغرزة نفسها اللي هي اول غرزة كلاستر عندنا، وبكمل الوحدات زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. وطبعا في النهاية بقص كل الخيوط وببتدي انضفها بإبرة التنظيف. وزي ما قلت لكم الوحدة النهاردة وحدة صيفية ربيعية جميلة جدا، وفيها كل الالوان اللي ممكن تستخدميها من بقايا الخيوط. وانا عارفة كويس جدا ان انتوا بتحبوا طبعا المشروعات اللي بتكون من بقايا الخيوط، لان احنا بنستفيد بيها بصراحة، بتكون مميزة جدا وجميلة. اتمنى ان وحدة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وان هي تنول اعجابكم وتقدروا تستخدموها في اكتر من عمل. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان دايما يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.